السلام عليكم. كنتمنى تكون مزيان ومرحبا بك في هذا الفيديو الاخير ولا بارتي الاخيره في لا ماركتينغ دو باز. الا ما كنتيش مفرج في لي فيديو اللي سبقوا غتلقى اللينكس ديالهم بالترتيب في الديسكريبسيون. من بعد غادي ندوزو للشابيتر 3 اللي هو الشابيتر التالي اللي غنهضروا عليه لا سيغمونطاسيون دو مارشي لو شوا دي سيبل. سيكسيون 1 لي ديفيرون نيفو دو سيغمونطاسيون. لي سيكسيون 2 لا procédure de segmentation et le choix des cibles. هنا غادي نهضروا فريمون على سيغمون بحال غادي نديروا لا سيغمونطاسيون غنشوازيو لو سيبل وغادي نديروا لو بوزيسيونمون. شنو هما الخطوات اللي غادي ناخذوها؟ اول حاجه غادي نحددوا شويه بحال نقولوا السياسات ديال لا سيغمونطاسيون ولا الطرق ديال لا سيغمونطاسيون. المهم فهمها كما بغيتي. أول حاجة هي la segmentation. Le marketing segmenté. Un segment du marché est un groupe de clients qui partagent les mêmes désirs face aux produits. Donc l'entreprise doit identifier les segments qui existent sur le marché puis de choisir lesquels viser et enfin de développer une offre pertinente. هنا l'entreprise كتسيغمونطي لو مارشي ديالها كتقسمو على دي سيغمون اللي كل جروب ولا كل سيغمون كيرياجي لو برودوي ديالنا بنفس الطريقه تقريبا. يعني كيكونوا هادوك الناس اللي كاينين في داك لو سيغمون عندهم نفس ردة الفعل فاس ا نوتر برودوي. من بعد كنختاروا لي سيغمون اللي غادي يحققوا لنا الاهداف ديالنا وكنديروا واحد لو بوزيسيونمون ولا واحد لوفر كنوجهوه لهاد لي سيغمون ولا هاد لي سيبل اللي اختارينا. لو ماركتينغ دو نيش. une niche est une segment étroit aux besoins spécifiques. يعني لا نيش فيها لي سيغمون اللي صغار بزاف يقدر يديروا اون فامي واحد العائله كنعتبروها هي لا سيغمون ديالنا وهي لا نيش ديالنا وهي لا سيبل ديالنا. كنخدموا غير مع هاد العائله وهي لو مارشي اللي كنخدموا معاه. ا ليبوك قديم كانوا غير لي زونتربريز صغار اللي كيخدموا بهاد لو ماركتينغ دو نيش. مي دابا كاينين دي موين اونتربريز اللي كيديروا لو ماركتينغ دو نيش اللي كيخدموا مع غير عائلات. باغ اكزومبل ماشي ضروري تكون عائله، يعني انه سيغمون اللي صغير بزاف واحد الخمسه ديال الناس ولا 10 ديال الناس اكسيتيرا. Le marketing personnalisé. Ici, chaque client est unique et mérite d'être traité de manière particulière. هنا كنقولوا ان كل كونسوماتور ولا كل كليون ولا كل بنادم كيخصنا ندرسوه بوحدو وكيخصنا نعرفوا شنو باغي هو بالضبط بوحدو. ما نقولوش ما نلصقوهش في واحد الجروب وندرسوهم كلهم، لا كندرسو كل انسان بوحدو. La segmentation psychographique des personnes de même sexe, âge et revenus pouvant en effet présenter des différences considérables de comportement d'achat selon leurs valeurs et leur personnalité. أنا كنقسموا لو مارشي على حساب هادوك الاختلافات في لا بيرسوناليتي، الاختلافات بسيشيك. La segmentation comportementale. Ici, le responsable du marketing segmente le marché selon les achats, les motivations, les attitudes et expériences à l'égard du produit. هنا كيقسم لو مارشي على اساس العلاقه ديال هاد الكونسوماتور مع لو برودوي. مثلا واش هاد الكونسوماتور ديجا كونسوما هاد لو برودوي، واش ما عمره ما كونسوما، شنو كيفاش هو كيشوف هاد لو برودوي، واش هو محتاجو فريمون، واش يعني كنقسموا لو مارشي على حساب العلاقه ديال لو كونسوماتور مع لو برودوي وماشي على حساب لو كونسوماتور بحد ذاته. لا سيغمونطاسيون كومبورتمونتال. دابا ندوزو لا سيغمونطاسيون ملتي كريتير. Le responsable marketing utilise 2-3 critères de segmentation en même temps. هنا كيجي لو ريسبونسابل ماركتينغ وما ياخدش غير واحد لا بوليتيك دو سيغمونطاسيون كيما في لا سيغمونطاسيون كومبورتمونتال مثلا ولا سيغمونطاسيون بسيكوغرافيك، كل واحده كتعتمد على واحد الاساس باش تسيغمونطي لو مارشي. هنا كياخذ جوج او ثلاثه ديال لي كريتير او اكثر. مثلا كياخذ لا سيغمونطاسيون بسيكوغرافيك كومبورتمونتال مع ديموغرافيك، يعني كياخذ واحد ثلاثه ولا اربعه ديال لي كريتير ولا جوج ولا المهم وكيجمعهم في واحد لا سيغمونطاسيون ولا في واحد لا بوليتيك دو سيغمونطاسيون. La segmentation des marchés business to business. On identifie
D'abord, des macro-segments définis par les caractéristiques telles que les secteurs d'activité, la localisation géographique, ou ainsi de chaque macro-segment, on distingue ensuite des micro-segments en fonction des avantages recherchés, l'importance accordée au produit, etc. هنا كنقسموا لو مارشي على جوج ديال المراحل. المرحله الاولى كنحددوا دي ماكرو سيغمون، مثلا غادي نحددوهم على اساس مثلا نقولوا على اساس المدن. باغ اكزومبل لو مارشي ديالنا هو المغرب، نقسموه على اساس المدن، دار البيضاء بوحدها، الرباط بوحدو، فاس بوحدها، مكناس بوحدها، الحسيمه بوحدها، على اساس المدن. من بعد نجيو لكل ماكرو سيغمون، لكل مدينه حددناها ونديرو دي ميكرو سيغمون. دي ميكرو سيغمون مثلا الناس ديال الحسيمه اشنو باغيين، اشنو محتاجين في لو برودوي ديالنا، ونقسموهم هادو اشنو محتاجين، هادو اشنو محتاجين، هادو اشنو محتاجين. نمشيو عاود للرباط مثلا، نقسموا الناس ديال الرباط اشنو محتاجين واشنو محتاجين واشنو محتاجين. يعني كنحددوا دي ماكرو سيغمون، من بعد في وسط دوك لي ماكرو سيغمون كنحددوا دي ميكرو سيغمون. لا سيكسيون 2، لا بروسيدور دو سيغمونطاسيون اي دو شوا دي سيبل. دابا ناخذوا الخطوات، حنا اختارينا لا بوليتيك اللي غنسيغمونطيو عليها لو مارشي، الطريقه اللي نسيغمونطيو عليها لي مارشي من بين هذوك الطرق اللي شفناهم في لا سيكسيون 1. دابا اشنو هما الخطوات اللي غادي ناخذوهم، شنو هما الخطوات اللي غادي نتبعوهم؟ اول خطوه هي ايدونتيفيو لي سيغمون، نحددوا لي سيغمون. الخطوه الثانيه اتوديي لي سيغمون، نشدوا هذوك لي سيغمون ندرسوا كل واحد فيهم les caractéristiques dialogue, etc. Parmi les caractéristiques d'un segment efficace, la possibilité de mesure, un volume suffisant, la pertinence. Et من بين هذوك les caractéristiques اللي خاصهم يكونوا في les segments ديالنا اننا نقدروا نموزيروهم. مثلا نقدر نقول لك ان هاد لا سيغمون فيها 1000 واحد، هاد لا سيغمون فيها مليون. ما غاديش ناخذ واحد لا سيغمون ما عرفش انا قداش، واش فيه بزاف ولا فيه شويه ولا ما. خص لو سيغمون نكون عارف اشنو فيه لداخل. فوليوم سوفيزون يكون فيه الناس، فيه واحد لا دوموند ولا فيه واحد لا فوليوم اللي كافياني. مثلا انا مخدم معايا 1000 واحد، ما غاديش نمشي عند واحد لا سيغمون اللي فيها جوج ديال لي كونسوماتور. راه خاص يكون لا فوليوم كافي بالنسبه ليا باش يخليني انني نوصل لي زوبجيكتيف ديالي. لا بيرتينونس ان ما يكونوش ان سيغمون داخل في واحد داخل في سيغمون داخل في سيغمون، يكونوا كل واحد بوحدهم، كل سيغمون بوحدو، كل سيغمون بوحدو، كل سيغمون عنده دي كاركتيرستيك بوحدو، كل سيغمون عنده دي ما كيرياجي بوحدو بالنسبه للو برودوي ديالو، ماشي بحال ما تيكونوش لي سيغمون بحال. تجي الخطوه الثالثه واللي هي ايفالويي لي سيغمون. لونتربريز دوا ايفالويي لانتيري بور elle دو s'adresser à chacun d'entre eux. يعني كنشدو هذوك لي سيغمون وكنشوفوا اشنو غادي نستافدوا منهم. مثلا اذا دخلت لهاد لو سيغمون لهاد لو سيغمون هذا، شنو غادي نربح، شحال غادي ندخل باغ اكزومبل، شحال غادي نبيع، شنو غادي نستافد. الا دخلت لهاد لو سيغمون نفس الشيء، شنو غيعطيني هاد لو سيغمون، شنو غيعطيني اكسيتيرا. يعني كان ايفاليو لي سيغمون، كنشوفوا هاد لي سيغمون شنو غيعطيوني، شنو غنقدر انا ندير فيهم. الخطوه الرابعه لو شوا دي سيبل. il existe 5 catégories de couverture d'un marché. هنا غادي نختاروا لي سيبل ديالنا اللي غادي ندخلوا ليهم، داكوغ. وكاينين 5 ديال الانواع ديال لو شوا ولا ديال كيفاش اننا ندخلوا لهاد لو مارشي. اول كاتيجوري هي لا كونسونطراسيون سور ان كوبل برودوي مارشي. كنختاروا واحد لا سيغمون وواحد لو برودوي كندخل به في هاد لا سيغمون. يعني كنركز على واحد لو برودوي وواحد لو مارشي، واحد لو سيغمون باغ اكزومبل. لا سبيسياليزاسيون باغ برودوي، يعني كنسبيسياليزير في واحد لو برودوي ولكن كندخل في بزاف ديال لي مارشي. لا سبيسياليزاسيون باغ مارشي، يعني كنحدد واحد لو مارشي كنسبيسياليزي فيه ولكن كندخل ببزاف ديال لي برودوي. لا سبيسياليزاسيون سيليكتيف، انا كنختار واحد شويه ديال لي مارشي، واحد المجموعه ديال لي مارشي، وميم طون كنختار واحد المجموعه ديال لي برودوي اللي كندخل بهم في هاد المجموعه ديال لي مارشي اللي اختاريت. لا كوفرتور جلوبال، هنا كناخذ لو مارشي كله. مثلا الا كنا خدينا المغرب كوم ان مارشي وقسمناه للمدن، فما غاديش ندخل لمدينه وحده وانما غندخل المغرب كله، وغندخل بواحد العدد كبير ديال لي برودوي، يعني كانت اون كوفرتور جلوبال. الخطوه الخامسه choisir et tester les positionnements. On appelle positionnement la conception d'une offre
dans le but de lui donner une place déterminée dans l'esprit des clients visés. هنا كنختاروا واحد لو برودوي اللي غادي يعطينا واحد البلاصه في الدماغ ديال هذاك لو كونسوماتور بشكل بسيط باش ما نعقدوش بزاف الامور. هنايا كنحددوا لو برودوي اللي غادي نبيعوه في هذا لو مارشي وكنتيستيوه وكنجربوه تو سامبلوم. يعني غادي ناخذوا بغيت انا نصنع تليفونات ما غاديش نمشي نضرب على الاول نصنع مليون تليفون ونمشي نبيعهم، لا كناخذ واحد شويه ديال لي برودوي واحد لي شونتيون كما تنقولوا كنمشي نديهم لو مارشي نجربهم. يا اما كنعطيهم فابور للكليون يا اما كنجرب واش نبيعهم ولا ما نبيعهمش. الا عطيتهم فابور للكليون كنمشي من بعد كنسولو كنقول له داك لو برودوي واش خدم ليك واش مزيان واش عجبك واش اكسيتيرا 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 باش نشوف واش غادي يخدم ولا ما غاديش يخدم. من بعد ما كنختالي هاد الخطوات الخمسه كيجي له ماركتينغ ميكس واللي هو اخر خطوه correspondent à l'ensemble des outils à la disposition de l'entreprise pour atteindre ses objectifs auprès du marché visé. Le marketing mix se regroupe dans 4 politiques. Les 4 P. La politique de produit, le prix de communication et de distribution. هنا كنحدد اشنو غادي ندير بالضبط بالتفصيل كنحدد لو برودوي اللي ديجا حددته في الخطوه اللي قبل. كنحدد هنايا لي كاركتيرستيك ديالو اكزاكت في لا بوليتيك دو برودوي. واش غادي يكون اون بون كاليتي واش غادي يكون لو غير نصنع ونبيع واش غادي يكون كحل واش احمر واش كنحدد لي كاركتيرستيك اكزاكتومون ديال لو برودوي ديالي. لا بوليتيك دو بري كنحدد الثمن ديالو كنحدد لي غوميز اللي غنعطي لي زيسكونت لي موين دو بايمون اي حاجه عندها علاقه بالخلصه نحددها في لا بوليتيك دو بري. لا بوليتيك دو كومونيكاسيون هي الاشهارات اللي علاقه مع الكونسوماتور دوك لي ميساج اللي غنصيفط ليه اي حاجه عندها علاقه بالتواصل ما بين لونتربريز و الكونسوماتور. و لا بوليتيك دو ديستريبيسيون اللي هي لا بوليتيك ديال نقولوا كيفاش ديك لا فاز ديك المرحله ما بين انني صنعت لو برودوي وان لو كونسوماتور غيستهلكو. ديك المرحله داك التوصيل ديك لا كوميرسياليزاسيون داك كلشي عنده علاقه بلا ديستريبيسيون. يقدر داخل فيها لي غروسيس لي ديستريبيوتور لي ديتايون لي فورس دو كوميرس اي الترونسبور اي حاجه عندها علاقه بالتوزيع ديال لو برودوي ديالي كنحددها في لا بوليتيك دو ديستريبيسيون. وهاد لي 4 بي هما كلشي دونك كلشي داخل في هاد لي 4 بي. ملي كنحددهم مزيان راني حددت خطه زوينه ديال لا ماركتينغ وديال هكا غنكونو سالينا لا ماركتينغ دو باز من الاول حتى الاخر. الا بقات مازال شي حاجه ما فاهماش تقدر تخليها لنا في لي كومونتير وغنزيدو فيديو نشرحوها فيه.